السلام عليكم، معكم أم حمزة. فيديو النهاردة هنشوف فيه ازاي نعمل آيس كريم في البيت بطريقة سهلة جدا. طعمه رائع وقوامه ناعم وكريمي زي الآيس كريم اللي بيتباع برا، من غير مكنة ومن غير كريمة لباني أو حليب مكثف، وتقدري تستخدمي فيه كل النكهات اللي انتي بتحبيها. ويلا نشوف المقادير. لتر من الحليب، 150 جرام كريمة بودر خام، 300 جرام سكر، 30 جرام جيلاتين، 20 جرام فانيليا بودر، 125 ميلي مية، 3 جرام فانيليا سائلة. أول خطوة هندوب الجيلاتين في نص كوباية مية أو 125 ميلي مع 30 جرام من الجيلاتين، هقلبهم كويس مع بعض. والمية لازم تكون باردة من الحنفية مش سخنة. بعدين هدخلهم الميكروويف عشان تسخن وتفك من بعضها. ولو مش موجود عندك الميكروويف ممكن نسخنها في طاسة صغيرة على نار هادية. وده شكلها لما طلعت من الميكروويف. في بولة كبيرة هصب لتر من الحليب واخلطه مع باقي المكونات، واللي هي السكر والكريم البودر الخام والفانيليا البودر وبعدين الفانيليا السائلة. هنخفقهم مع بعض كويس جدا. واهم حاجة مش عايزاها تكون كريمة تقيلة، يعني هي هتكون شبه قوام السحلب او الايس كريم الدايب. ومن الافضل اني استخدم الفانيليا السائلة مع الفانيليا البودر. الفانيليا السائلة بتعطيني نتيجة ايس كريم المحلات، بس في حال عدم توفرها ممكن استخدم البودر بس. انا هنا استخدمت النوعين مع بعض لانه كترة الفانيليا السائلة رح تغير لي لون الايس كريم، وهو ده القوام المطلوب شبه الايس كريم الدايب بالظبط. بعدين هضيف الجيلاتين، ولازم يكون بارد، ما استخدموش وهو سخن ابدا. اخفقه كويس لمدة دقيقتين. اهم حاجة ما يوصلش القوام لكريمة التقيلة. الجيلاتين هنا هيعطيني قوام كريمي للايس كريم. وهو ده شكل القوام بعد ما خفقته مع الجيلاتين. هسكب الايس كريم في بولة او علبة بلاستيك تدخل للفريزر، وبعدين هغطيها بالستريتش ومسمحش ابدا بدخول الهواء ليها، وهدخلها الفريزر لمدة 6 ساعات. وده الايس كريم بعد 6 ساعات هتلاقيه بقى جامد معاكي جدا. هنبدأ نكسره بمعلقة خشب او معلقة معدن او سكينة، هتقطعيه قطع صغيرة وتسيبيه يفك شوي عشان تضربيه بالمضرب الكهرباء وما يحترقش منك. هنزل الايس كريم في بولة اكبر عشان لما اخفقه هيتضاعف حجمه اكتر. دلوقتي هبدأ اخفق بالمضرب الكهرباء، او لو متوفر عندك عجان ممكن تخفقيه فيه. هفضل اخفقه لغاية لما كل تكتلات الايس كريم تختفي. طبعا الخطوة دي مهمة جدا عشان الخطوة دي هي اللي ما بتخليش كريستالات التلج تتكون في الايس كريم. وهفضل استمر بالخفق على اعلى سرعة للمضرب حتى اوصل للقوام المطلوب. وهو ده كده القوام المطلوب. قسمت الايس كريم 4/4 وضفت لأول ربع 6 قطع من الأوريو أو باكو بسكوت من الأوريو. طحنت جزء منه ناعم وشوية خشن، خلطتهم مع الايس كريم. هقلبهم بشويش لغاية لما كل بسكوت الأوريو يختفي. دلوقتي هصب الايس كريم في علبة او بولة ازاز تدخل للفريزر، وحاول اساوي السطح كويس وخرج منه اي هواء. الربع التاني الايس كريم استخدمت ظرف نسكافيه 3 في 1
ونص معلقة صغيرة من نسكافيه بلاك. هضيفهم للآيس كريم، بس هحاول أطحن حبيبات النسكافيه عشان بيبقى خشن شوي، فبيبقى صعب تدوبيه مع الآيس كريم. لو ما كانش موجود عندك النسكافيه 3 في 1، ممكن استخدم نسكافيه مع كوفي ميت أو ظرف نسكافيه موكا أو كابوتشينو، أو حسب ما تحبي. ولما داب النسكافيه حطيت له شوية من اللوز المكسر وقلبتهم مع بعض. دلوقتي هصب الايس كريم في علبة بلاستيك او بولة ازاز. صبيت هنا نص الكمية من الايس كريم النسكافيه، وحطيت عليه شوية من صوص الشوكولاتة وشوية برضو من اللوز المكسر، وبعدين صبيت عليه باقي كمية الايس كريم. الربع الثالث للايس كريم استخدمت فيه صوص الشوكولاتة. هضيف للايس كريم صوص الشوكولاتة، او ممكن تستخدمي نيوتيلا او تدوبي اي نوع شوكولاتة على حمام مائي وتضيفيه. حاولي ما تستخدميش الكاكاو الخام لانه بيعطيني طعمه مر، وبرضه بيبقى صعب انك تدوبيه مع الايس كريم. انا هنا اللي عملت صوص الشوكولاتة، هسيب لكم مقاديره بصندوق الوصف. هصب الايس كريم في بولة او علبة بلاستيك تدخل للفريزر. صبيت نص الكمية وحطيت عليها صوص شوكولاتة، وبعدين كملت باقي العلبة. وبرضو هنساوي سطحها كويس واخرج منه اي هواء. سبت الربع الاخير للايس كريم فانيليا زي ما هو. طبعا ليكي حرية الاختيار في التزيين من فوق. هغطيهم ودخلهم للفريزر لغاية لما يتجمدوا او لمدة ما تقلش عن 6 ساعات. وبكده عملت معاكم 4 نكهات من الايس كريم: النسكافيه، الاوريو، والشوكولاتة، والفانيليا. وممكن تضيفي اي نكهة انت بتحبيها، وممكن برضو تزينيها باي صوص او مكسرات او سبرينكلز ملون. طعمهم حلو جدا وكريمي وغني، واهم حاجة انها ما فيهاش كريستالات تلج، وده عشان خفقناها بعد ما جمدناها اول مرة. وبكده وصفة النهاردة بتكون خلصت. يا رب تكون عجبتكم. لأي سؤال أو استفسار راسلوني على وسائل التواصل الموجودة بصندوق الوصف. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعموني بلايك، سبسكرايب، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد.